كانت هاد la chambre، شوفوا لي هاد la chambre كيفاش رجعوها لي تبرق. شوفوا les rideaux اللي درتهم كيما les rideaux تاع ال chambre à coucher تاعي، شوفوا كيما تاع الصالون ثانيك من عند نرجس للاقمشه والستائر، جاي في بوفاريك، mais يديروا déplacement، يجيوكم للدار يقيسوا لكم وتخيروا les modèles اللي بغيتو ويخدموا لكم les couleurs اللي بغيتو، les modèles اللي بغيتو، يخدموا تانيك les salons marocains. كنت مديسيدي هاد la chambre نديرها salon marocain، mais à la dernière minute بدلت رايي، mais حندير salon marocain من عندهم parce que خدمتهم بزاف شابه. شوفوا لي la qualité تاع ال tissu، انت ودراهمك، de toute façon تخيري tissu مرخيص حتى الغالي، تخيري انتي وانتي وال budget تاعك يا سيداتي. شوفي يلصق في ال plafond directement. شوف même في ال déménagement هما اللي جاو نحاو لي هادو تاع ال chambre à coucher، عاودوا مونتاوهم لي، نحاوهم لي من الدار القديمة جابوهم لي ال chambre الدار الجديده. شوفوا تانيك تاع الصالون، بسم الله ما شاء الله. شوفوا les deux côtés.